لا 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 لا. السلام عليكم يا اساطير، مرحبا بكم في فيديو ممتع وجديد. وفيديو الليلة اكتشاف الاماكن السرية في خريطة سولارا. الليلة حنكتشف الأماكن السرية في خريطة سولارا واحدة بواحدة وخطوة بخطوة لغاية ما نصل لمكان سري. وما اطول عليكم المقدمة كتير، ما تنسى تفعل زر الجرس وتعمل like للفيديو، ولو ما مشترك في القناة اشترك في القناة عشان يصلك كل جديد. و let's go. وطبعا يا شباب زي ما شايفين كده نحن هسه داخل لعبة Free Fire. واول حاجة نحدد battle royale مصنف. وليه battle royale مصنف ما بنقدر نحدد فوق خريطة السولارا ليه؟ كده نمشي للعادية بنقدر نحدد. ايوه battle royale عادية بتقدر تحدد. يا سلام يا ايوه والله تحدد الخريطة الدائرة كويس. حددنا سولارا. يلا بسم الله، اول game نشوف ان شاء الله بس ما يلموا فوقنا الناس الخريبين بتاعين الاقيام ديك. يعني ديك صراحة بتلقاهم قاعدين يعني في الحتة كده بس عشان يخربوا لك الفيديو ولا يخربوا لك انت الحاجة اللي انت ماشي اصلا عشان تشوفها كده. بس ان شاء الله ما نلم في النوعية زي دي. ايوه كده بدت الطيارة. اول وجهة نمشي الى جزيرة دلتا. جزيرة دلتا دي في محل سري برضو. وعندك تاني وين؟ الشلال. شلال ده شلال برضو في محل سري، وفي والله اماكن سرية كثيرة، لكن الليلة حنمشي بس الاثنين ديل نشوف الاماكن السرية واحدة بواحدة في ديل يا تم. يلا خلاص الطيارة تكفي. وبكده نحن محلقين في سماء سولارا، محلقين في سماء سولارا. يا سلام والله سولارا خريطة صراحة كبيرة، وخريطة يعني تصميمها في منتهى الروعة. نمشي أول حاجة جزيرة دلتا. جزيرة بس إن شاء الله ما يكونوا معانا ناس. معانا ناس والله، نازلين معاي ناس في نفس المنطقة. عليك الله ديل دايرين شنو من نفس المنطقة دي؟ يا الله يا إن شاء الله بس عيل عندنا نازل تحتي. وده ليه يا أخي؟ ليه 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 أنت نازل هنا تسوي شنو أنت؟ اوعك تقول لي جاي محل السر ده. يا الله هوي انا عشان كده شنو؟ انزل واعمل انبرام طوالي. انزل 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 انزل. ايوه اهم شيء ال loot بعد ما وصلنا. ايوه ن loot. ايوه ال loot لانه صراحه بيلموا فيك ناس شايلين اسلحه بينتهوا منك. اي سلاح ال shotgun ده كويس. كيف نفضي الرصاص؟ نفضي الرصاص. ايوه loot loot. انا بمشي المكان السري هنا تحت ومحل الشلال ده، لكن شنو؟ اول حاجه ا loot زي الناس عشان بلموا فيني ناس تحت، ناس الخريبين. لو نمينا في زول مخرب عنده دار يخش المحل السري. شوف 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 دار ادخل. لا عن جابوه قتلوه. دقيقه نخش من قبل ما زول يمشي يخش. وين هو؟ وين؟ هنا صح؟ في الشلال ده. تعمل كده. احا دقيقه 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 نمرق. اوبا يا عمري. اقف نقفل عشان ما افضل يجي. ايوه نقفل البيت الجتين مسافه تكسرها. انا اكون شنو شفت الحاجات الحاصل جوا. انا النفق ده يا سلام. اوبا اقسم بالله بجد محل سري. الله انا خطيت لغم عشان شنو؟ ما في زول. انا في زول قاعد جوا. انت خشيت 200 وجيت 200 وما داير شنو ذاته، وعرفت الحته دي كيف. الله مشى بوين؟ في استك في النص. يا سلام يا انا الحته دي تصميمها كيف؟ ممكن ت loot من الصناديق دي. شفت الصناديق دي؟ ممكن ت loot منها. يا سلام عام قنبله، وديك سماعه ولا دي شنو، ودي قنابل ولا دي شنو ما عارف. ممكن ت loot من الصناديق دي شايفين؟ يا سلام يا اخو اقسم بالله محل سري بجد بجد. الشغل ده بعدين قاعد جوا المويه صح؟ قاعد جوا المويه والله. احا صراحه والله مكان خنفشار يا عله يا يو ليك يا. كمان تقدر تاخذ صور انت قاعد في المحل ده، يعني تاخذ ذكرى. يا سلام عن تاخذ صور بوضعيات مختلفة، الشخصية يمين. يا سلام يا اخ والله عن تقدر تاخذ صورة، تقدر تلتقط صور بوضعيات مختلفة. يا سلام يا تقدر تاخذ اطار عام Free Fire تحت. يا سلام يا اخ والله ما في كلام يا. وبكده نحن عرفنا المغر السري الاول. تعالوا نمشي للمغر السري الثاني، وهي وين؟ الشلال. نفتح الخريطة. ايوه، وجهتنا الثانية الى الشلال. نمشي الى الشلال. بس اهم حاجة انا ا loot هنا دي، لانه برضو بتلقى ناس هناك برضو قاعدين في محل الشلال. ايوه، ت loot اول حاجة تملى الرصاص جت، لانه بتلقى ناس كثيرة هناك في الشلال. هاي اهم شيء الرصاص، شيل الرصاص جت، رصاص تشيل رصاص ودم. ايوه، افتح الصندوق، لانه مرات ما بتقدر تركب اللساتك بالساهل. ايوه، loot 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 loot. لا، بعد كده نمشي طوالي ان شاء الله، بس ما يقابلنا زول هناك، ان شاء الله بس ما يقابلنا زول هناك. يلا let's go الى الشلال. المغر السري الثاني ده فيه اوكانك. ووكانج بتعرفوه بتاع الشجرة ذاك، بتلقوه قاعد هناك مدفون، عاملين له قبر ولا عاملين له شنو، والله غايته يعني محلات سرية في منتهى الروعة. يلا يلا let's go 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 go. ان شاء الله بس انا عم ما قلت لكم بتلقوا ناس. شوف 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 شوف، ذاك ماشي المغر السري برضه، شايفينه؟ قلت لكم بتلقوا ناس. ادق ادق ادق، اقف انا ادقه. انا اخذت الشخصية ان شاء الله بس يكون نفر واحد، يكون النفر ده بس ما يكون معاه نفر تاني. عشان شنو؟ ما في واحد وراي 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 في الكوبري، عيل عيل في الكوبري. شفت ده كان ما جبته ما حيعذبنا، ما حنقدر ننط اللساتك، حيضررنا، يقتلنا، ممكن ذاته يخرب علينا ال game ده. وينه وينه وينه؟ عيل عيل هنا ده. يلا يلا دق. 51 51 51 60 جوا لك. يلا على اللوبي يا حبيبي، يلا يلا يا مخرب، داري يخرب لنا ال game يا اخ. داك وينه؟ داك وينه؟ شكله قتله صح؟ داك قتله. هاي ما فيش ما فيش ما فيش. في زول تاني؟ لا لا ما في. بسم الله، واحد اثنين، اوبا. لا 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 لا، يا الله يا اخي، وقعت تحت الشيء دي بعيدة، بعدين ما بتقدر تصل يعني. الا اوريك شنو، ناخد تلج، نبقى مفتحين نحن، نعمل تلجة هنا. وين التلج؟ ناخد تلجة هنا. ايوه، هنا وحدي وهنا وحدي. ايوه بس كده. يلا ذات السؤال، نركب كده ساي، خلي اللستك. اركب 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 يا عمري، ده بتسوي فيها انت؟ اركب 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 يا مكنة، اركب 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 اركب. ايوه يلا، تقبل كده قصاد التلج وتعمل اوه. اقيف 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 اقيف، نوزنها زي الناس. اوبا، ايوه ايوه، لا لا لا، ايوه جوا ليك جبتها. يلا اقيف، تكسر الصناديق دي لانه تحتها في الاستك. ايوه تقدر تنططه تاني كده. يا سلام، في زول في زول وراي. ده وين ده؟ ما في ذاته. كيف نمشي؟ ايوه تاني وين الاستك التاني وين؟ ايوه في الصندوق ده. كسر الصناديق دي برضه عشان تظهر في اللستك. انا خايف اقع والله، بعد التعب ده كله تقع، لا حول. اجيب اجيب. ايوه، اوه احا، شوف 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 المغر بتاع هوكانج. انا هوكانج مدفون، راس هوكانج. هوكانج مش بيقولوا له هوكانج ولا بيقولوا له شنو؟ اي هوكانج عم بتقدر ت loot منه، بيديك شجرة، بيديك الشجرة بتاعته هوكانج. يا سلام يا اخ، هوكانج يا اخ. اوه والله المحل ده مش سري يا اخي، جوا ليك يا اخ يا عمري. لا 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 لا، انا افصل ميت، انا افصل على الميت حرام صح؟ ما نزلت منه. عن تقدر تتصور كمان بوضعيات برضه مختلفة، تقدر تتصور في كل حتة سرية، ممكن تتصور تاخذ منها ذكرى يعني، فهمتوا؟ في كل حتة سرية كده تاخذ منها نظام ذكرى. انا عن الكرسي ده، يا سلام، الكرسي ده لو جابوا لي قعدت فيه بدل ده ماله، لو جابوا لي قعدت فيه بدل ده ماله. الكرسي ده ظابط يا جل. يا سلام يا والله مغر سري. انا عملت لها screen ذاته عشان شنو؟ نتذكر الايام الجميلة، الايام الجميلة. وكانجي يلا وداع يا وكانج، وكانج وداع، يلا let's go. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو، وأتمنى أن تكونوا استمتعتوا بالمشاهدة، وأتمنى أن تكتبوا لي اقتراحاتكم للفيديو القادم، والسلام عليكم.